يقول ولولا الظروف ما ثنيت لك الكلمة، لعن ابوها الزمن يا صاحب ظروفه، يوطي كم من شنب هامته بالقمة، لا معه مرض ولا لجل مصروفه، حمى عليك يا زماني وألفين حمى، من جيد مغلوب أنا بين أشوفه، كالأسد ومن قلة يشوفوه كالدمه، قادر ينهب ويبطش ما يشوفه، بس يخاف الله ويتحمد النعمة، ما يغضب الله أكره وعوفه، تضيق لا تضيق وتمسكك الغمة، ارتاح والهموم خلها محذوفة، يدور الزمن لكل واحد باسمه، ومن قدم المعروف رد معروفة، ومن سقاك سم ناقع سقيه سمه، ومن بفقرك عافه بالغنى عوفه، لا تقول لي يا صاحبي ليش للمه، ارجع وراجع خطواتك المخلوفه، صدقتكم وانتم كما ابليس للذمة، وغنيتوا لي غنى ابليس ومعزوفه، الان ما خاوي الا من الوفاء في دمه، يفزع معي وافزع معه الحرب دق الدفوفه. سلامتكم.